بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. غادي نديرو دورة خفيفة. كاين هادو دايرينهم في صندوق التربية باش نضغطوه. هما صندوق التربية تاع على ست إطارات. شوف l'activité تاعه ما شاء الله. كاين وحدين هما المرة اللي فاتت درنا لهم avance. واش المحل يقوم بعملية تدريب عميلات جدد. هما شوف ما شاء الله. هادو من بعد كي يتزير فيهم النحل مليح نعاودو نقلبوهم، يا نقلبوهم في الصندوق تاع 6 يا نقلبوهم في صندوق التربية تاع 10. ما شاء الله. إذا نحل السلالة صحراوية ما شاء الله. اللهم غيثنا نطلبو الشتاء. هذا تاني كنا معلمينه. تاني السلالة لا هذه راهي داخل شوية بولان، هذه تلية. هذه تاني صحراوية. هادو تقسيمات تاع الصيف تاع العام اللي فات، تقسيمات تاع الصيف تاع العام اللي فات ما شاء الله. شوفوا هادو كانوا على 5 اطارات وقلبناهم تاع 6 اطارات. شوفوا المساكين دخلوا هنا في ما قدش تخرج العجينة، ونستعملوا محلول تاع البيدو. هاي تاني خليه صحراويه. نطلبوا الغيث يا ربي غيثنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.